السلام عليكم، كل سنة وانتم طيبين. يا رب كده يعود عليكم الأيام بالخير والبركة اللهم آمين. النهاردة هنعمل مع بعض مهلبية قمر الدين، طبق كده خفيف وطعمه جميل في رمضان بإذن الله. النهاردة بقى هنجيب أول حاجة كده لفة قمر الدين، وهتجيبي البولة بتاعتك وهنبتدي نقطعها. طبعا قمر الدين ده عايزة أقول لكم بقاله شوية كده عندي في التلاجة، فبدأ ينشف شوية أو يجمد شوية كده. لو انت عندك كده زي برضو أسهل تقطيع عليه اللي هي تقطيع بالمقص، بلاش السكينة عشان ما تتعبكيش. ولو لسه برضو جايباه لسه فريش كده ولسه طري، برضو اسهل طريقة معاكي المقص، بينجز معاكي يعني وبيسهل معاكي التقطيع سريع. وتبتدي تقطعيه مكعبات زي ما انت شايفاه كده، وتبدأي تنزلي في البولة على طول. بعد كده ننزل عليهم ب3 كوبايات ونص من المية المغلية، كوبايات طبعا اللي هي المجات اللي بتبقى في المطابخ بتاعتنا الطبيعية دي. ولازم خطوة المية المغلية عشان تسهل معانا ذوبان قمر الدين بسرعة وما ياخدش معانا اي وقت. وتغطيه وتركنيه جنبك كده على الرخامة، ونبتدي نحضر أول حاجة في الطبق بتاعنا. هنجيب 4 كوبايات من الحليب، وهننزل عليهم ب5 معالق من النشا، و4 معالق سكر. وعايزة أقول السكر تبع الرغبة طبعا، لو انت عايزاه مسكر حلو يعني حطي 4 معالق كبار. لو انت عايزاه يعني ماسخ شوية حطي معلقتين، تبع ما انت بتحبي السكر طبعا. وبعد كده نزلت بمعلقة صغيرة من الفانيليا، ومعلقتين كبار من كريم الشانتيه. طبعا الكريم الشانتيه ده ماسخ عشان انا مش عايزه فيه سكر، كفايه السكر اللي انا حطيته. لكن لو انت جايباه الجاهز اللي هو المحلى، طبعا قللي سكر لازم وضروري طبعا عشان ما يبقاش مسكر زياده معاكي. وبعد كده قلبته كويس بالمضرب السلك، ونزلت بيهم كده في الحله بتاعتي. ما اتاكدت طبعا ان كل المكونات ما عادش فيها اي تكتلات، رفعته على النار طبعا، وعلى نار هاديه كده، وتقعدي تقلبيه على طول ايدك فيه. شايفه القوام بتاعه تقل ازاي؟ بس لسه ما جاش. ما تشيلهوش من على النار الا لما تلاقي الغليان بتاعه زي ما انت شايفاه بالمنظر كده. ابتدي بقى شيليه من على النار، وهاتي الكاسات بتاعتك كده، ونبدأ نصب في الكاسات بتاعتنا. نزلت بالكمية كلها في الكاسات بتاعتي وسبتها تهدى حوالي ساعة كده، عقبال ما قمر الدين عدى كمان عليه ساعة. وحسيت اللي هو ما شاء الله يعني ايه، مش محتاج يقعد اكتر من كده، هو دايب يعني. حتى اللي لسه موجود ده طري، ما بقاش جامد زي الاول. عايزه افكركم لو لسه مكملين معايا الفيديو ما تنسوش يا حبايبي تحطوا لي اللايك. وبعد كده هنكمل الوصفة بتاعتنا. بعد كده شلت القمر الدين بتاعي وجبت الخلاط. طبعا الخلاط بيسهل معاكي جدا ذوبان قمر الدين، بس لازم يكون عدى عليه فترة عشان ما يبقاش المية بتاعته سخنة. وعايزة اقول لكم القوام بيطلع بتاعه تحفة. اول بقى ما نزلت بالكمية، ضربتها الاول ضربة لوحدها لغاية ما اتأكدت ان قمر الدين ده دب خالص. بعد كده تبدأي تنزلي بالنشا. نزلت ب4 معالق من النشا، وبرده هنديه ضربة تانية، وكمان 3 معالق من السكر الكبار. طبعا السكر زي ما انا بنبه على كل خطوة تبع الرغبة، يعني ممكن تحط معلقتين معلقة، كل واحد تبع السكر اللي بيحبه، لكن الخطوات التانية لازم. وبعد كده حطيت النشا زي ما انتم شايفين، وبرده ضربتهم ضربة بالخلاط. وزي ما انتم شايفين بوريكم القوام تحفة يعني، مفهوش اي تكتلات خالص. جبت بقى الحلة بتاعتي ونزلت بقمر الدين بتاعي عشان نبتدي بقى ايه نحضره. خلاص زي ما انتم شايفين كده ما شاء الله. هنبتدي نرفعه على النار، تقعدي برضو تقلبي فيه ايدك فيه على طول لغاية ما تشوفي القوام بتاعه يبدأ يتقل. يعني ما تستعجليش عليه وتروحي شايلاه كده اول ما يتقل حاجة بسيطة، لا، لازم تشوفيه كده لغاية ما شايفة ما شاء الله. وتبدأي تشوفي ايه الفقاعات كده بتاعت الغليان كده، يبتدي كده خلاص تشيليه، مش محتاجة تقعديه اكتر من كده. اصبح جاهز. هتبدأي بقى تجيبي الكاسات بتاعتك، بس لازم الكاسات بتاعتك تبقي سايباها بره، ما ينفعش تحطيها في التلاجة عشان الطبقات تمسك في بعضها. لو حطيتيها في التلاجة مش بتمسك في بعضها خالص، بتعمل وش كده وما بتمسكش الطبقة اللي فوقيها. وطبعا دي خطوة من الأخطاء اللي كتير كتير بيقعوا فيها، بيخلي الطبقات طبعا مش متماسكة. لو حطيتيه في التلاجة بتعمل وش طبعا وما تمسكش الطبقة اللي فوقيها، فخلي بالكم من النقط دي يا جماعة. بس كده نزلت بالكمية، شايفين ما شاء الله القوام بتاعه كريمي ازاي وحلو جدا. وفاض معايا كمان لسه بقيت الكمية. جبت كده بولتين صغيرين، ونزلت بقى بباقي كمية مهلبية قمر الدين زي ما انتم شايفين لوحدها، بس مفيش مهلبية كده اللي هي باللبن، عشان لو حد عايز ياكله كده لوحده بيبقى الطعم برضو ايه، آه يعني سادة كده. وبعد كده بدأت أزينها بقى. التزيين ده تبع الرغبة بتاعتك وتبع اللي عندك في البيت. أنا كان عندي جوز وعندي لوز، فحطيت بقى حبة جوز هند، والجوز برضو عملت الجوز على شكل الهلال كده عشان كل سنة وانتم طيبين بقى رمضان وكده.
وكمان عملت اللوز على شكل النجمة، يعني الهلال والنجمة والحاجات الحلوة بتاعة رمضان دي. زي ما انتم شايفين كده، يعني التزيين ده تبع ذوقك انتي وتبع اللي موجود في البيت تقدري تزيني. مش عندكيش حاجة خالص مش مهم، ممكن تحطي زبيب وجوز اللي موجود متوفر يعني. زي ما انتم شايفين كده عملت برضو اطباق فيها شكل النجمة بس بالجوز، وفي اطباق اللي هي الهلال واللوز ده عملته برضو على شكل النجمة كده، شكل جميل يعني. وده تبع ابداعك انت بقى، عيشي اللحظة يعني. بس كده حبايبي، وبكده يعني اسهل مهلبية قمر الدين، يعني هتعمليها في البيت وطعمها حلو وشكلها حلو. وعايزاكم حبايب قلبي تكتبوا لي ايه رأيكم النهارده في المهلبية اللي احنا عملناها، وانتوا بتعملوها زيي ولا ليكم طريقة تانية؟ قولوا لنا عليها برضو في التعليقات. وكمان عايزة اشكر كل المتابعين بتوعي داخل مصر في الدول العربية على كلامهم الحلو اللي بيكتبوا لي. ربنا يسعد قلوبكم كلكم زي ما بتسعدوني. وعايزة اقول لكم كمان ما تنسوش تحطوا بقى المهلبية بعد ما تخلصوها في التلاجة على الأقل ساعتين، يعني عشان تتماسك معاكي وتبقى ما شاء الله يعني ايه حلوة كده في التقديم. لكن طبعا عشان التصوير انا استعجلت طبعا ولازم اوريها لكم بقى، بس عايزة اقول لكم عدى عليها مثلا نص ساعة او حاجة، فابتدت يعني تبقى متماسكة، بس لسه ما تحطيها في التلاجة بتطلع معاكي قطعة واحدة كده. لكن عايزة اقول لكم بالرغم ان انا ما حطيتهاش في التلاجة، لكن هي كريمي كده وطعمها حلو قوي. زي ما انتم شايفين ما شاء الله شكلها كيوت، وهي طعمها كيوت زيها. واكتبوا لي برضو قولوا لي انتوا بتعشقوا مهلبية قمر الدين ولا عادي يعني بتاكلوها كده وخلاص، ولا ليكوا تكات معينة فيها ولا ايه؟ وكمان قولوا لي عملتوها في رمضان ولا لسه. شايفين ما شاء الله الشكل بتاعها تحفة، يعني هي متماسكة ولسه كمان ما حطيتهاش في التلاجة خالص، ولسه يعني ما خدتش وقتها، ومتماسكة جدا وطعمها حلو قوي. تاخدي بقى القطعة كده مهلبية قمر الدين مع مهلبية الحليب وعليهم قطعة لوز كده. عايزة اقول لكم الطعم خيال، وكمان الجوز بيدي طعم حلو قوي مع المهلبية، سواء المهلبية باللبن بس، او المهلبية بالقمر الدين. ومعلش برضو عايزة ادي تنويه كده ان الحليب هو اللبن، لان في اخواتنا كتير في الدول العربية بيقولوا عليه حليب واحنا بنقول عليه لبن، فما بيفهمونيش ساعة ما بقول عليه لبن، يعني ما يعرفوش اللبن ده ايه. اللبن هو الحليب، فسامحوني بقى. عايزة اقول لكم زي ما انتم شايفين كده الفيديو بتاعنا كده، يا رب يكون خفيف كده ولطيف ويكون عجبكم. ولو عجبكم ما تنسوش اللايك والشير كتير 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 لو بتحبوني، عشان القناة بتاعتنا تكبر كده بإذن الله. واشتراك في القناة لو لسه ما اشتركتوش، وفعلوا زر الجرس عشان يوصل لكم كل فيديو جديد بنزله. وعايزة اقول لكم كل سنة وانتم طيبين، واستنوني فيديو جديد، ومع السلامة.